اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. بيقول لي هنا in the opposite figure BE parallel to BC AD to DB equals 1 to 3. The area of triangle ADE equals 4 centimeter square. Then the area of trapezium BDEC equals. أنا هنا عندي given إن DE parallel to BC. من البارallel أقدر أقول إن التراينجل AED similar with triangle ACB. فبالتالي الاريا of triangle AED over الاريا of triangle ACB equals two corresponding sides part 2. طبعا لما اجي اختار السايدز اللي ليها given، يعني اختار مثلا AD لان هو مديني ال AD والريشيو ما بين ال AD وال DB 1 to 3، وقصادها طبعا AB اللي هي corresponding side بتاعتها. طيب ال AD ب 1، ال AB كلها ب 4 all power 2، يعني 1 over 16. طيب في given عندك ان الاريا of triangle AED ب 4، يبقى 4 over الاريا of triangle ACB equals 1 over 16. هنعمل cross multiplication، يبقى الاريا of triangle ACB equals 4 by 16، يعني 64 سنتيمتر سكوير. نيجي بقى للريكوايرد بتاعك، هقول له therefore الاريا of trapezium BDEC هو كل التراينجل اللي هو ال ABC الاريا بتاعته ب 64، والاريا بتاعت التراينجل اللي هنديله لون بالايه بالهايلايتر اللي هو الجرين كولر دوت، الاريا بتاعته ب 4. يبقى therefore بقى الاريا اوف ترابيزيوم هتبقى 64 minus 4 equals 60 سنتيمتر to the power 2. فبالتالي الاختيار بتاعي هيبقى A. In the opposite figure مديني given triangle ABC measure angle A equals 90 degrees و AD perpendicular to BC وال length of CD equals 9 cm وال BD equals 16 cm وال AC ب Y cm وال AB ب X centimeters. required find Y over X ومديني الاختيارات بتاعتنا. طيب أنا عندي measure A 90 degrees، يعني عندي CA perpendicular to BA وبرضو AD perpendicular to BC. فأنا أقدر أستخدم Euclidean theory وأقول إن CA square equals CD times CB. حددها على الفكرة عشان نفكركم، CA to the power 2 equals CD times CB. تمام؟ طيب احنا عندنا ال CA ب Y، يبقى ال Y square equals 9 times ال CB كلها تبقى 9 plus 16 يعني 25، يبقى ال Y equals root 225. طبعا المفروض بوزيتيف والنيجاتيف، بس ال Y ده لينث فهناخد البوزيتيف سكوير روت بس، تطلع ال Y ب 15. طيب لو غيرنا الكالر بتاعنا عشان نجيب ال BA بقى، هنبص كده على الفيجر، BA square equals BD times BC. هننفذ الكلام ده كتابة دلوقتي. هقول له هنا since ان BA to the power 2 equals BD times BC، يعني عند حضرتك x square equals 16 pi 25، يعني ال x square equals 400، يبقى ال x
positive or negative root 400 هناخد البوزيتيف فاليو يعني الاكس ب 20. كده بقى احنا عندنا الواي 15 والاكس ب 20 يبقى اقول له therefore y over x equals 15 over 20 اللي هي 3 over 4 وبالتالي الاختيار بتاعي هيبقى C. بيقول لي هنا the ratio between the perimeter of two similar polygons is 4 to 9 then the ratio between their areas equals. أنا هنا عندي رول بتقول إن الريشيو between the area of two similar polygons equals the ratio between the two perimeters power 2 يعني equals 4 over 9 all power 2 اللي هي 16 over 81 يبقى الاختيار بتاعي هيبقى C. problem اللي وراها بيقول لي هنا in the opposite figure ray AB is a tangent to the circle at B AE equals FD FE أو EF equals 6 centimeter CF 2 centimeters XF 9 then AB equals. هنا عندي given بيقول إن ال AE equals ال FD. إيه رأيك نخليها M سنتيمتر؟ يبقى أنا كده نحط على الفيجر AE اللينث بتاعها ب M وال DF اللينث بتاعها برضه ب M. تمام؟ طيب حضرتك عندنا هنا intersection between ال ED chord ED والchord XC الانترسكشن بوينت at point F. فممكن اقول ان ال FC times FX equals FD times FE. هنعمل substitution ال FC عندك ب 2 ال FX 9 ال FD ب M وال FE ب 6. هنعمل 2 by 9 18 يبقى 6M equals 18 يعني ال M equals 18 over 6 equals 3. كده احنا حضرتك جبنا مين؟ جبنا ال AE قد ال FD وكل واحدة ب 3 سنتيمتر. طيب عندك هنا ال AB tangent يبقى since ان ال AB is a tangent فاقدر استفيد بكده اقول له ان ال AB square equals AE times AD. هنحط بالهايلايتر الحركة بتاعتنا ديت هقول له هنا AB square equals AE times AD. هنعمل substitution ال AB unknown يبقى نسيبه زي ما هو square ال AE ب M اللي هي ب 3 وال AD بقى كلها تبقى 3 plus 6 plus 3. by using calculator تطلع كل right hand side ب 36 ده ال AB square. يبقى ال AB بس positive or negative root 36 يعني positive or negative 6. طبعا النيجاتيف refused يبقى ال AB equals 6 سنتيمتر. يبقى الاختيار بتاعي هيبقى B. بيقول لي هنا in the opposite figure X اللي هي measure arc AC equals. أنا هنا عندي intersection between array AB intersect ray CD at point E. فكان في relation خدناها اللي هي رابطة الميجر انجل E بالincluded arcs بتقول ان measure angle E equals half the difference between measure الارك AC minus measure الارك BD يعني ال greater arc minus ال smaller arc between the two rays. طيب E اللي هي 42 equals half ال AC الميجر بتاعه ب X وال BD ب 55. كده أصبح عندي equation أقدر أعملها solve. هعمل by 2 عشان أتخلص من الهاف يبقى X minus 55
equals 84. هحرك ال 55 للرايت هاند سايد بالبوزيتيف، يبقى ال x equals 84 plus 55. طبعا 84 plus 55 هتدي 139 by using calculator، يبقى الاختيار بتاعي هيبقى B. البروبلم اللي وراها نفس الفكرة، بس هنا في بس حاجة هنلاحظها. هنا عايز الاكس اللي هي measure angle A. لو كتبت الرول هقول له ان measure angle A equals half الارك بي سي اللي هو الجريتست ارك ده. عشان نعرف نقراه هناخد بوينت هنا ولتكن واي، هقول له measure arc BYC minus measure arc BC. طبعا هنعمل substitution، يبقى الميجر انجل A equals half measure BYC ده هو عبارة عن الريميندر بتاع السيركل، يعني 360 minus ال 120، بعد كده minus measure arc BC اللي هو 120. طيب by using calculator هتلاقي حضرتك جوه البراكت هنا بقى فيه 120 times half اللي هي equals 60، فبالتالي measure angle A equals 60، يعني ال X ب 60 degrees والاختيار بتاعك هيبقى A. البروبلم اللي وراها بيقول لي هنا عندي triangle ABC right at angle A ومديني اللينث اوف AE 4 والEC equals 8 والED 5 والDB equals 6 centimeters. Find the length BC equals. أول حاجة هنعمل، أنت عندك في الترينجل ADE in triangle ADE since in measure angle A equals 90 degrees يبقى هقدر استخدم بايثاغورس، يبقى ال AD root الهايبوتنس باور 2 minus ال AE باور 2 تطلع 3، يبقى احنا عندنا ال AD ب 3 سنتيمتر. طيب اقدر استخدم بسهولة جدا بايثاغورس كمان مرة بس في التراينجل ABC. برضو انا عندي measure angle A equals 90 degrees، يبقى therefore BC بقى اللي هو الهايبوتنس هيبقى root AB power 2 plus AC to the power 2. طبعا يبقى ال BC equals root 9 square plus 12 square هيدي 225 under square root، يبقى ال BC equals 15، يبقى الاختيار بتاعي A. بيقول لي هنا in the opposite figure عايزين نجيب ال X plus Y. هنا أنا عندي ال ED ray intersection with CB ray at point A، فبالتالي AB times AC equals AD times AE. هنحدد الكلام دوت على الفيجر AB times AC equals AD times AE. طيب substitution، ال AB 5 وال AC كلها تبقى 5 plus 15 تبقى 20، ال AD 4 ال AE مش عارفينها، يبقى 5 by 20 اللي هي 100 equals 4 AE، فبالتالي ال AE equals 100 over 4 يعني 25. خلي بالك بقى هو عايز مش ال AE ده، احنا عايزين ال X، يبقى ال X هي عبارة عن ال AE minus ال AD، يعني 25 minus 4، يبقى هنا ال X equals 21 ونشيل الفاليو بتاعت ال X دي دلوقتي. طيب هنمسح العلامات اللي احنا حطيناها عشان نجهز علامات جديدة. انت هنا عندك since ان ال AF
is a tangent. في الحالة دي بقى يبقى ال AF باور 2 equals AD times AE. تاني ال AF باور 2 اللي هو التانجنت بنحط له باور 2 equals ال AD times ال AE. يبقى y square equals 4 multiply AE كله كنا جايبينه 25. يعني عندك y square equals 100. هناخد ايه الروت بوزيتيف اور نيجاتيف، بس طبعا النيجاتيف ريفيوز عشان الواي دوت لينث. كده الواي عندي ب 10. كده بقى الاكس بلس واي اللي هو كاتبها عنده في ريكوايرد 21 بلس 10 الريزلت ايكوالز 31. يبقى الاختيار بتاعي دي. البروبلم اللي وراها بيقول لي في البروبلم ديت عايزين اللينث اوف ذا بايسكتور اي دي. احنا عندنا رول بيجيب لي اللينث اوف ذا بايسكتور. سينس ان الاي دي بايسكتس انجل A يبقى therefore AD equals square root the product of two sides minus the product of the two parts of the base. هنعمل substitution في الموضوع دوت. هنلاقي ان ال AB ب 6 باي 8 minus 3 باي 4. هلاقي الريزلت كلها by using calculator equals 6. بيقول لي هنا if AM equals 12 centimeter radius equals 9 centimeter و A lies outside the circle M then power of A with respect to M equals. أنا عندي إن ال power of a point with respect to center M هو AM to the power 2 minus ال R square. هنعمل substitution يعني 12 square minus ال 9 square هتطلع ب 63. يبقى الاختيار بتاعي هيبقى B. البروبلم اللي وراها بيقول لي in the opposite figure DC equals. هنا بس هتلاحظ حاجة في الفيجر ده ان ال AB ده مش تانجنت للسيركل، لا هو كات للسيركل at 2 points E and B. الموضوع دوت طبعا عشان ناخد بالنا في الانسر بتاعنا. هقول له هنا since ان ال AB intersection with AC at point A ففي الحالة ديت AE times AB equals AD times AC. يبقى 7 times AB كلها 12 اللي هي 7 and 5 AD ب 3 AC مش عندي فأقدر أجيبها. هقول له إن ال AC equals 7 by 12 over 3 تطلع 28 سنتيمتر. طب هو عايز ال DC. ال DC هتبقى AC ككل minus ال AD يعني 28 minus 3 تطلع 25. يبقى الاختيار بتاعي هيبقى A. البروبلم اللي وراها بيقول لي هنا in the opposite figure BD equals. محتاجين اللينث اوف BD. طيب ايه الجيفن؟ الجيفن على الفيجر ان ميجر انجل ADE equals ميجر انجل C و AD ب 4 AE ب 5 EC ب 3 سنتيمتر. طيب انا هنا هحاول اعمل بروف لسيميلر. انت عندك هنا ان تراينجل ADE وتراينجل ACB واقول لك اشمعنى قريتهم كده. since ان A is a common angle A موجودة في التو triangles احط عليها double arcs. وسنس ان measure angle ADE equals measure angle C كده انا عندي two angles في الفيرست triangle equals their corresponding two angles in the second. يبقى التراينجل ADE خلي بالك لما قريت الايه الانجلز اللي فيها سيمبلز على الفيجر A انا حاطط عليها دبل اركس وبعدين الدي وبعدين E ما فيهاش حاجه. سيميلر مع تراينجل اكتب نفس علاماتي A طبعا تبقى قصاد الاي الدي اللي هي عليها ستار الايكوالز ليها يبقى C
واخر لتر بي. يبقى الكتابة لازم تبقى مظبوطة عندي عشان هتأثر في الانسر. يبقى السيميلر مع الترينجل اي سي بي. طيب هنكتب بقى البروبورشنال. AD over AC equals DE over CB equals AE over AB. هنعمل substitution. ال AD ب4، ال AC ككل ب8، ال DE مش عندي ولا السي بي، يبقى الميدل ريشيو دي هنطنشها. ال AE بقى ب5 وال AB unknown. كده قدرنا نجيب ال AB equals 8 باي 5 over 4 تطلع ب 10. خلي بالك هو عايز ال BD اللي هي تعتبر AB minus ال AD، يعني 10 minus 4، يبقى ال BD equals 6. يبقى الاختيار بتاعي B. بيقول لي هنا في in the opposite figure AB parallel to CD then Z equals. أنا عندي هنا AB parallel to CD، فبالتالي التراينجل C أو نقول له بقى MDC similar مع التراينجل MBA. طبعا MD دول two angles vertically يعني equals، وانجل D equals B alternate angles اهي نحط عليها arc equals B alternate. عشان كده لما جاي اكتب اخترت الانجلز اللي فيها symbols، يعني قلت M وبعدين الانجل اللي فيها arc وبعدين الانجل التالتة. برضو مشيت بنفس الاسلوب في التراينجل MBC. طيب مين السيميلاريتي في proportional؟ MD over MB equals DC BA equals MC over MA. هنعمل substitution. ال MD ب X plus Y وال MB ب 2 وال DC مش عندي ولا ال BA، يبقى الميدل ريشيو دي مش هنعمل substitution عنها. ال MC مديهالي ب X plus Y plus Z over MA ب 3. هنعمل cross multiplication، يبقى 3 times X plus Y equals 2 times X plus Y plus Z. طيب هنعمل distribution لل2، بس خلي بالك انا هعمل حركة ظريفة، هعملها 2 times X plus Y plus 2Z. يعني انا اعتبرت ان X plus Y دول حاجة واحدة بس عشان هي موجودة هنا برضو. طيب هحرك 2 times X plus Y يبقى 3 times X plus Y minus 2 times X plus Y equals 2Z، يعني 2Z equals X plus Y. يبقى عندي Z equals X plus Y over 2. يبقى الاختيار بتاعي X plus Y over 2 اللي هو letter P. problem اللي وراها بيقول لي in the opposite figure مديني AE over ال EB ب 2 over 3 وال FC ب 6 وعايز ال DF. هنحط الكلام دوت على الفيجر. AE ratio to EB ب 2 to 3 ومديني اللينث بتاع CF ب 6، وطبعا في parallel between ال AD وال EF وال BC. هقول له هنا since ان ال AD parallel لل FE parallel لل BC، يبقى AE over EB equals DF over ال FC. هنعمل substitution. الريشيو ما بين ال AE وال EB 2 over 3، ال DF دوت required، ال FC ب 6 cross multiplication يبقى DF equals 2 by 6 over 3. the result is 4. يبقى الاختيار بتاعي A. بيقول لي هنا in the opposite figure مدينا ال AD bisect the exterior angle at the vertex A ومدينا ال AB ب 8 AC ب 4 BC ب 6 وعايز ال DC. طيب انت عندك هنا
AD bisects angle A بس exterior bisector. تمام. انا اقدر اكتب رول بقى، البيز عندك هتبقى بي سي، هيبقى بي دي over دي سي equals بي اي over اي سي. هنكتب الكلام دوت بي دي over دي سي equals بي اي over الاي سي. هنعمل substitution. البي دي هي 6 plus دي سي over الدي سي، البي اي ب 8 والاي سي ب 4. لو عملنا simplify between ال 8 وال 4 هتطلع مع حضرتك 2 over 1. هنعمل بقى cross multiplication ما بين النيو fraction وال 6 plus دي سي over دي سي، فهنلاقي ان 6 plus دي سي equals 2 دي سي. حرك الدي سي to the other side يبقى 6 equal 2 دي سي minus الدي سي، يعني طلع الدي سي equals 6. يبقى الاختيار بتاعي B. البروبلم اللي وراها بيقول لي هنا in the opposite figure عندنا measure arc. لو بصيت في الرسم BF equals measure arc FC واللينث of AB ب 3 والAC ب 6 وانا عايز الريشيو BE over الEC. طيب في prep 3 rule او concept درسناه. لو ال two arcs are equals in measure يبقى ال inscribed angles subtended by the same arcs are equals. يعني انا عندي angle BAF equals CAF. يبقى هقول المعلومة ديت since ان measure arc BF equals measure arc FC يبقى measure angle BAF equals measure angle FAC. يعني معنى الكلام دوت ان ال AE bisects angle A. يبقى اكتب الرول بتاعتك البيز بي سي يبقى بي اي اوفر اي سي equals بي اي اوفر اي سي. هنقول تاني بي اي اوفر اي سي equals بي اي اوفر اي سي. هنعمل substitution. البي اي اوفر الاي سي ده required، البي اي ب 3 والاي سي ب 6 تطلع هاف. يبقى الاختيار بتاعي A. البروبلم اللي وراها مدينا هنا two triangles وفي given مهم ان measure angle BCA equals measure angle ADC حاطط عليهم stars، ومديني السايد AD ب 9 AC 12 BC ب 8 وبيقول لي then AB how many centimeters. طيب انا واضح كده ان انا عندي similarity على فكرة. طيب السيميلاريتي اللي عندي هيمشي بايه؟ ب SAS. ليه؟ لان انا ما عنديش غير only one angle في الفيرست triangle اللي هي measure angle D equals ACB، ما فيش انجل تاني. طيب هنبص على السايدز of the angle ACB. في two sides CB ب 8 و AC ب 12. هناخد مثلا CB، انت كده بدأت بالسمولر سايد، والكورسبوندينج انجلز اللي هي الاي دي سي برضه عندها تو سايدز دي سي واي دي. هناخد برضه السمولست اللي هو الدي سي، يبقى 8 اوفر 6 تطلع 4 اوفر 3. طيب هناخد بقى الريشيو ما بين التو جريتست سايدز اللي هم اي سي اوفر اي دي، هيبقى 12 اوفر 9 برضه 4 اوفر 3. يبقى from 1 و 2 كده عندك proportional ان سي بي اوفر الدي سي equals الاي سي اوفر الاي دي. طيب واحنا عندنا ان measure angle ACB equals measure angle D من equation 3 و 4 هقول له therefore التراينجل. لما نيجي بقى نقرا
مثلا هتبدأ بالسايد الصغير تقول بي سي اي similar، لازم ابدأ بالصغير برضو، هتبقى سي دي اي. طيب هنكتب بقى البروبورشن بتاعنا بي سي over سي دي equals سي اي over دي اي equals بي اي over سي اي. طيب هنعمل substitution، البي سي 8 السي دي 6 السي اي 12 الدي اي 9 البي اي مش عندي، ده اللي احنا محتاجينه، السي اي ب 12. ممكن اخد السكند والثيرد ريشيوز واعمل كروس مالتيبليكيشن، يبقى الاي بي equals 12 by 12 divided 9. 12 by 12 divided 9 تطلع لي 16. يبقى الاختيار بتاعي هيبقى B. بيقول لي هنا in the opposite figure x equals. أنا هنا عندي ال BA perpendicular to AC وال AD perpendicular to BC، فده معناه ان انا ممكن استخدم Euclidean theory، فيبقى DA square equals DB times DC. حط الايه العلامات بتاعتنا اهي، DA square equals DB times DC. substitution هتبقى 2 root 6 power 2 equals DB اللي هي x negative 1 multiply x plus 1، يعني x square negative 1 equals 24. حرك النيجاتيف 1 to right hand side، يبقى ال x square equals 24 plus 1، يعني ال x square equals 25. يبقى ال x positive or negative root 25. خلي بالك ان ال x دوت side length، يعني مش هينفع يبقى نيجاتيف، النيجاتيف refused، يبقى ال x عندك ب 5. يبقى الاختيار بتاعي C. البروبلم بعدها بيقول لي if the power of the point A with respect to the circle M is negative، يبقى ال A lies. طالما الباور نيجاتيف يبقى البوينت inside the circle، يبقى الاختيار بتاعي هيبقى A. 40 بيقول لي in the opposite figure x equals. أنا هنا عندي 50 equals half 145 minus 2x negative 5. طيب هنعمل باي 2، يبقى 145 negative 2x plus 5 equals 100. طبعا 145 plus 5 اللي هي 150 negative 2x equals 100. هنودي negative 2x ونجيب مكانها ال 100، هيبقى عندك ال 2x equals 150 minus ال 100، يبقى 2x equals 50 divided 2، يبقى ال x equals 50 over 2 equals 25. يبقى الاختيار بتاعي هيبقى D. وبكده يبقى خلصنا الاكزام ده كله. اللهم إني أستودعك ما قرأت وما حفظت وما تعلمت، فرده عند حاجتي إليه، إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل.